ده العمر ده كله وسنين الشقة دي كلها يجي عيل ملوش 30 لازمة يجي في سيرتي ويلسن عليا وابقى حكاوي على القهاوي وانا واصل الحواري. مين؟ مين ده اللي استجري يجيب سيرتك؟ استجرى وجابها بس انا نديته بالفرصة غلطة عندي انا اللي نسيت نفسي توتا نسيت نفسي وجيت هنا عشان افتكر توتا انت بتحبي عايزاني اعمل ايه وانا شايفاه بيقول عليكي كده؟ ما انا كان لازم اقول له. طبعا كان لازم تقولي له. انت اصلا كل همك في الحياه ان انت تحطي رجلك في ورس المعلم شردي، مش مهم اي حاجه تانية، اهم حاجه الفلوس. لكن انا شكلي ايه؟ هيقولوا عليا ايه؟ مش مهم. هيقولوا عليكي ايه يعني؟ انت بنته ولا كان عاجبك الكلام الفاضي اللي كان بيتقال عليكي ده؟ الو ايوه مليكه. لا انا كويسه. بقول لك ايه، خليكي انا عادي عليكي. انا سلام. لا انت رايحه فين؟ انا عايزه اتكلم معاكي. وانا مش عايزه اتكلم خالص في الموضوع ده تاني. انت ليه مش عايزه حد يعرف ان الراجل ده يبقى ابوكي؟ ليه عامله سر؟ ليه مخبيها حتى على خطيبك؟ انت حاجه هتتعرف مهما حاولتي تخبيها. انا ما خبيتش حاجه. هو انت ناسيه نفسك؟ انت اللي خبيتي عليا زمان وفهمتيني ان انا ابويا مات علشان تحللي لنفسك الجوازه، وبعد ما فشلتي في الجوازه كالعاده واحتجتي فلوس رجعت تقولي ان هو لسه عايش. والمطلوب مني ايه؟ اروح اترمي في حضنه واقول له بحبك ووحشتني؟ في حد بيعمل كده؟ كان غصب عني. انا ما عملتش فيكي حاجه وحشه. انا كان كل همي انك تعيشي في مساواه كويس وما تبقيش محتاجه لحد في الدنيا، لاني دقت مرارتها وعارفه طعمها كويس قوي. ما يبقاش في الاخر ده جزاتي يا ليلى. انا اتحملت منك كتير وتعبت وانت مش عايزه تفهمي ولا تحسي كده. كتير يا ليلى، كتير قوي. انا يمكن اكون غلطت عشان خبيت عليكي شويه، يمكن اكون غلطت عشان ما اخترتش البني ادم المناسب، بس احنا قدام حقيقه واحده لا يمكن انا اهرب منها ابدا، ان الراجل ده هيبقى ابوكي. استني بس، رايحه فين يا ليلى؟ يا ليلى استني بقى. مالك يا حبيبتي؟ في ايه؟ صوتك قلقان. لا مفيش حاجه. تعالى يلا عشان مليكه مستنيانا. هنروح نسهر. نسهر فين يا ليلى؟ انت قررتي مره واحده كده تنزلي تسهري عشان خاطر مليكه؟ ما انا بقنعك من الصبح ننزل وانت مش راضيه. هو في ايه يا عمر؟ في ايه وانت هتقعد ترغي معايا؟ مش عايز تسهر خليك وهروح لوحدي. تروحي لوحدك ازاي يا ليلى؟ انت مالك النهارده يا حبيبتي؟ في ايه؟ يوه لا ده انت رغاي قوي بقى. سلام. الحقيقه هي مالها دي يا طنط؟ في ايه؟ خليك معايا بس ما تسيبهاش.